هل الأم تقدر تستخدم الموبايل في تعديل سلوك طفل التوحد؟ بالطبع ممكن تقدر. بالعكس، ده الموبايل أداة مهمة جدا تقدر تستخدمها الأم عشان تعلم الولد الصح والغلط عن طريق الموبايل. الأداة دي فعلا قوية جدا، بالذات في المراحل المتقدمة لما بيجي ندخل إنه بيتعامل مع الناس وبيتعامل مع المجتمع، إن أنا أقدر أستخدم الموبايل عشان أعلمه الصح والغلط وأعلمه إزاي يتعامل. إزاي هنقدر نستخدم الموبايل في تعديل سلوك طفل التوحد؟ هنعرف ده النهاردة بالتفصيل. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على دور الموبايل في تعديل سلوك طفل التوحد. هل اقدر استخدم الموبايل؟ طبعا تقدر وبكل سهوله. بالعكس، ده وسيله رائعه جدا. ازاي؟ الفكره ببساطه في الاول عشان اشرحها بمنتهى البساطه، ان الولد بيغلط، فماما بتيجي تزعل منه او تيجي تعلمه ان ده غلط. احيانا كتير جدا ما بيبقاش يعني خلاص الموضوع خلص والحدث نفسه خلص، فلما بتيجي تعلمه الصح والغلط بيكون هو نسي اصلا هو عمل ايه. فلما بتيجي انت تشرحي له هو ما يفهمش انت بتتكلمي عليه. ولكن لو انت مسكتي الموبايل وصورتيه فيديو وهو بيغلط، وبعدين جبتيه وريتي له الموبايل وريتي له الحاجه الغلط اللي هو عملها، وبعد كده ابتديتي تعلميه الصح والغلط، او على زعلتي منه او عاقبتي، ايا كان بقى انت هتعملي معاه ايه، بس هو هيربط اللي انت هتعمليه معاه ده بالفيديو اللي انت وريته له، فيبقى سهل عليه جدا يفهم ايه الغلط اللي هو عمله، وسهل عليه جدا ان هو يفهم منك بعد كده ايه التعديلات اللي انت عاوزه تعمليها. بس قبل ما ابتدي احب انوه ان الدكتوره حنان محمود، طبيبه امراض التخاطب، واحده من افضل الناس اللي انا شفتها بتتعامل مع اطفال التوحد. دكتوره حنان ليها مركز في الامارات اسمه مركز الاوج في عجمان، وليها مركز تاني موجود في مصر في القاهره في المعادي. بالامانه دكتوره حنان من افضل واحسن الناس اللي بتشتغل مع اطفال التوحد. انا نفسي اتعلمت منها كتير، ويا رب ان شاء الله تفيدكم وتفيد اولادكم. طيب، عشان نعدل سلوك طفل التوحد باستخدام الموبايل هنتكلم على شوية مراحل من البداية حتى النهاية، وهديكم بعض الأمثلة اللي ممكن نستخدم فيها الموبايل في تعديل السلوك. يعني مثلا على سبيل المثال، أول حاجة ببتدي فيها أول ما ابتدي خلاص بقى بدربه والولد بدأ يتحسن في الكلام، وابتديت إن أنا أقاوم حركات التوحد، وابتديت أديله أوامر، والأمور خلاص هي ابتدت تبان وابتدت تتحسن والأمور بقت مقبولة نوعا ما. ساعتها أقدر بقى ابتدي أستخدم الموبايل. ساعتها اقدر. لكن هاجي في الاول وانا لسه بادي والولد ما بيسمعش كلامي، ما بينفذش اوامر، نظره عين وحشه، ما بيردش عليا، ما بيدينيش رد فعل، وهاجي استخدم الموبايل، طبعا عمرك ما هتستفيد. لكن امتى تستفيد؟ لما الولد يبتدي يفوق. يعني ايه يبتدي يديك ردود افعال؟ يعني ايه؟ يعني بدا يفهمك، بدا يتجاوب معاك. ساعتها لما تيجي تستخدم الموبايل هتقدر تجيب نتيجه معاه. يعني بالبدايه كده، اول مثلا حاجه خلاص انا وصلت ان مثلا 50 60% المفروض من اول شهر شهرين يكون صفات التوحد ابتدت تتحسن، وجي بعد كده راح عامل حركه مثلا بايديه بهذا الشكل. ماشي، وانا عاوز مثلا على سبيل المثال واحد اغضب منه، نمره 2 ابتدي اعاقبه، نمره 3 ابتدي اعلمه ان ده غلط. فانا هستنى كل مره هو يعمل فيها الحركه دي، همسك الموبايل وابتدي اصوره وهو بيعمل حركه بايديه، وبعدين تعالى هنا، تنادي عليه كده وانت زعلانه منه، تعالى هنا، ايه اللي انت عملته ده؟ احنا مش قلنا ما تعملش الحركه دي تاني؟ وتبتدي توري له الموبايل، شايف انت بتعمل ايه؟ طيب انت دلوقتي انا زعلانه منك النهارده، انت هتقعد على الكرسي 10 دقائق معاقب عشان انت عملت الكلام ده. طول ما هو قاعد على الكرسي ال 10 دقائق دي عماله توريه الموبايل ايه اللي هو عمله وليه عمل والحاجات الغلط اللي هو عملها. جه بعد كمان شويه، جه مثلا راح ياخد شوكولاته، تيجي تقول لا النهارده انت مالكش شوكولاته، وتيجي توري له الموبايل عشان الحركه اللي انت عملتها ديت. بعد شويه مثلا جه ياخد اللعبه بتاعته اللي واخدها منه، توري له الموبايل عشان الحركه اللي انت عملتها ديت. بحيث ان انت هتبتدي تربطي له كل حاجه هو بيحبها تاخديها منه عشان خاطر الحركه اللي هو عملها دي. لكن لو انت قلت الكلام ده من غير الموبايل، طبعا هو مش هيربط ما بين الاثنين. لكن وجود الموبايل بالذات الفيديو، ان انت توريه الخطا بتاعه، ده بيساعده كتير جدا ان هو يربط ما بين الغلط اللي عمله والغضب بتاع ماما، او الزعل بتاع ماما، او العقاب بتاع ماما، او حتى لما بتيجي تعلميه الصح ازاي يتصرف صح او يتعامل صح. كويس ان الحركه دي وحشه، تعالى شوف اخوك كده، توري له الفيديو، شوف اخوك بيعمل كده، شوف اخوك قاعد ازاي ما بيعملش الحركه دي، وتوري له الحركه دي، بحيث ان هو يقدر ايدنتيفاي، يبتدي يعرف الغلط بتاعه هتبقى فين. ده مثلا على سبيل المثال في البدايه. بعد كده شويه برضو اقدر استخدم الكلام في ايه؟ ماشي، تقدر تستخدم الكلام في التقليد.
انت لما بتوصل طفل التوحد وانه بيبتدي يتحسن في الكلام شويه وعايز تبتدي ان الولد يبتدي يتعامل مع الاولاد، يبتدي يلعب مع الاولاد او يبتدي يقلد الاولاد، سهل جدا ان انت تبتدي تمسك الموبايل وتبتدي مثلا تجيب له فيديو مثلا في ولاد بيغنوا اغنيه ويبتدي يرقصوا، يلا تعالى قلد الولاد دول، ويبتدي يشوف الفيديو ويبتدي يقلدهم. الولاد دول مثلا قاعدين في الارض مثلا بيلعبوا في الرمل توريهم له، يلا تعالى قلد الولاد دول. فبتبتدي تستخدم الفيديوهات اللي موجوده على اليوتيوب من الموبايل عشان خاطر تبتدي تدرب الولد ان هو يبتدي يقلد اللي هو شايفه في المراحل اللي اعلى شويه. مثلا على سبيل المثال من الحاجات اللي بنصح بيها الامهات ان اللي عندها ولد او بنت مثلا في سن 7 8 سنين، طيب تعالى نشوف مثلا على سبيل المثال وصفه طبخ معينه كده سهله بسيطه، تعالى نشوفها يلا نقلدها، ونحط الموبايل قدامنا كده وكل ما بيحطوا مقادير او يبتدي يحطوا حاجه يلا نبتدي نقلد، بحيث ان انت هتبتدي تستخدم الموبايل ده في التقليد. برضه من الحاجات اللي ممكن تستخدم فيها الموبايل هو تعليم المشاعر، ان هو يبتدي يتعلم المشاعر، ازاي يفرح، ازاي يزعل، ازاي يبقى خايف، ازاي يعبر عن المشاعر دي سواء بالكلام او بالتصرفات او بحركات الايد او بتعبير الوجه، برضو عن طريق الفيديوهات. تعالى جبنا فيديو ولد زعلان ويلا تعالى نقلده، شوف بص ازاي وهو زعلان بيبقى عامل ازاي، شوف الولد قال ايه وهو زعلان، ما هو فرحان وهو غضبان، وابتدي استخدم الفيديوهات وعن طريق الموبايل ان انا ابتدي اوريه وانزل كده كام فيديو ريفرنس بالنسبه لي بحيث انه يبقوا دليل. كل ما بيحصل موقف ان هو مثلا فرحان، تعالى شفت الولد ده، مش احنا قلنا اتفقنا نفرح، عايزك تفرح زي الولد ده، عايزك تزعل زي الولد ده، عايزك تخاف زي الولد ده، وابتدي يتعلم من الفيديوهات ازاي يبتدي يعبر عن مشاعره بالطريقه اللي انا قلت لكم عليها. يبقى استخدمنا الموبايل في التعبير عن المشاعر. النقطه اللي بعدها اقدر استخدم الموبايل في ايه؟ تقدر تستخدم الموبايل في تعديل سلوكه بره البيت. من ضمن المشاكل اللي بتقابل الامهات ان لما بتيجي مسيطره على الولد جوه البيت والولد بيسمع الكلام ومطيع وخلاص خلصنا من حركات التوحد وامه مبسوطه جدا، تيجي تشتكي لي تقول لي بره البيت انا ما بقدرش اسيطر عليه، خاصه اللي موجودين في مثلا في الدول الاوروبيه، تقول لي انا ما اقدرش اغضب منه وما اقدرش اعمل له حاجه واحنا بره البيت، انا مضطر ان انا اسيبه. ماشي، فهو الولد بيبقى ذكي وعارف الكلام ده وبيبتدي يستغل الموضوع ده ان هو يبتدي يضغط على والدته. اوكي خلاص، انت شايف ان انا مش هقدر اعمل لك حاجه، اوكي ما فيش مشكله، هتبتدي تطلعي الموبايل بتاعك وتبتدي تصوري الغلط بتاعه، يلا بقى على البيت وتاخديه على البيت ونقعد بقى ايه بقى اللي انت عملته ده، ويبتدي يتعاقب. هتقعد على الكرسي نص ساعه، ما فيش موبايل، ما فيش تلفزيون، ما فيش خروج، زعلانه منك، وكل ما يبتدي يطلب طلب توري له الفيديو اللي انت صورته له كويس، انت عشان اللي انت عملته ده ما فيش كذا وما فيش كذا وما فيش كذا، فيبتدي يربط العقاب اللي انت بتعمله له في البيت ما بين الحاجات اللي عملها بره البيت. لكن لو انت جيت رجعت البيت وقلت له النهارده عشان انت عملت حاجات غلط انا مش هديك شوكولاته، هو مش هيقدر يربط ما بين الاثنين، خاصه لو كان سنه صغير. لكن لما يشوف الفيديو يشوف نفسه هو بيتصرف غلط هيعرف ليه انت بتعملي معاه الكلام دوت. النقطة اللي بعد كده في مراحل أعلى كمان شوية، دلوقتي هو قاعد مثلا مع الأولاد، وصلنا بيه إن هو خلاص مثلا بيروح يلعب مع الأولاد، والحمد لله وصلنا لمراحل كويسة قوي. الولد مثلا جه يسلم عليه، مثلا هو ما مدش إيده يسلم عليه، ماشي، وأنت وسط الناس نفس القصة، تبتدي تطلعي الموبايل وتصوريه وهو ما بيسلمش على الولد، وبعدين تعالى هنا وتوريه الفيديو، إيه يا ابني اللي أنت عملته ده؟ الولد جه يسلم عليك ليه ما سلمتش عليه؟ تاني مره لما حد يجي يسلم عليك لازم تمد ايدك وتسلم عليه. ولد مثلا بصاله الكوره وهو طنشه وسابه ومشي، انت مصوره الكلام ده فيديو، تعالى هنا ايه بقى اللي انت عملته ده؟ بحيث ان الفيديو بالنسبه لابنك هتبقى مرجع مهم جدا عشان يعرف انت بتتكلمي على ايه، عشان يعرف لما تيجي تصلحي له الخطا بتاعه انت فين المشكله اللي هو عملها. فعشان كده صدقوني الموبايل بالذات بقى في مرحله ان انت تطوري اسلوبه وطريقته في تعامله مع الناس، مش عايز اقول لكم ده مهم لدرجه لا تتخيلوه. مش كده وبس كمان، ماشي، طيب دلوقتي استخدم الموبايل في ايه؟ ان انا ابتدي اعلمه الناس بيتصرفوا ازاي. لو قعدنا مثلا اتفرجنا على فيديو ولا على فيلم، بص شوف الولد ده عمل ايه، وشوف الولد ده عمل ايه، وشوف الست دي زعلانه ازاي، وشوف الراجل ده غضبان ازاي، وشوف الست دي بتعيط ازاي، والولد ده مش عارف عمل ايه، فيبتدي يشوف الناس. بمعنى احيانا كتير بالذات عشان الكورونا او في الدول الاوروبيه اللي انا ما بقدرش اخرج الولد وما اقدرش اخليه يبتدي يتعامل مع الناس، بتبقى كميه الناس اللي بيشوفهم قليله. طيب خلاص، ما دام انت مش قادر تطلعه للناس، هات له الناس عنده عن طريق الافلام بتاعت المسلسلات والافلام، ونقعد نشوف الافلام ونبتدي نتناقش فيها ونعمل عليها حوار ونفهمه ليه الولد ده عمل كده وليه عمل كده، وابتدي ازود الخبره بتاعته وابتدي اعلمه حاجات ويشوف حاجات هو ما يعرفهاش. فالموبايل من وجهة نظري أداة في غاية الأهمية، في غاية الأهمية إن أنا أقدر أحسن وأعدل سلوك طفل التوحد من البداية
لغايه ما اقدر اخليه خلاص بيتعامل مع الناس. فعشان كده استخدام الموبايل صدقوني مهم، ما تخافوش من استخدام الموبايل. الموبايل مفيد بس تستخدمه بطريقه صحيحه وبتبقى انت عارف بتعمل ايه. يا رب ان شاء الله المعلومات دي تكون فادتكم. وبرضو لو اي حد فيكم عنده اي معلومه او تجربه او خبره في استخدام الموبايل في تعديل السلوك، يا ريت برضو يكتبها تحت عشان كلنا نستفيد منها، يكتبها في التعليقات. وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.